اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ومعلومه جديده. بالنسبة للمعلومة ديال اليوم غتكون على ال culasse. culasse، الا ما كانش عندك culasse d'origine في الموتور ما تعولش على ان الموتور يطلع لك مزيان. كاين اللي كيبغي يركب cylindre و culasse وكيلقى هذا المشكل هذا، كيطلع ليه موتور فاشل. وراه بعض خطرات المشكل راه ماشي من المعلم، بعض خطرات المشكل من السلعه. السلعة كتكون عيانه، بنادم كيتشطر، ما كياخذ شي حاجة مزيانه، ما كيطلعش ليه الموتور. كما كتشوفوا الاخوان، بالنسبة لهاد ال culasse هذا، هاد ال culasse ديال 600 original، ها هي العلامه. هاد ال culasse هذا تقريبا وصل الثمن ديالو 350 درهم في السوق حاليا جديد. هذا ال d'origine اللي كيجي في المكان ديال 600 دوكير. ها هو الاخوان، هذه هي العلامة ديال هاد الشريطه هذه باش كتعرفوا راه كاينه حتى في العلامه، حتى في كيلاسات ديال صانيه كاينه والبيكان حتى هما. اي سلعه original كتكون ديال المونتاج ديال الشركة كتكون فيها هاد العلامة. كما كتشوفوا culasse مجهولة راه كتكون خاوية ولا كيكونوا دايرين فيها شي رسمه ماشي هي هذيك، ما حداياش شي نوع اخر عادي باش نصوروا لكم. المهم السلعة باينه، الا كنتي غتاخذ خذ culasse marque، ال culasse علاش طالع الفيلم. كما كتشوفوا الاخوان، هاد ال culasse هذا راه كانوا عنده الصوبابات محروقين. باش كتعرف ال soupape محروق انا غنوريكم. هذا راه بدلتو وقلت نحاول نعطيكم معلومات على ال culasse باش تفهموا مزيان. بالنسبة لهاد ال soupape هذا هنايا، ما عرفتش واش غيبان ولا ما غيبانش، اسمحوا لي. ها انتم الاخوان غنشوفوا ياك ما يبان هنايا. بالنسبة لل soupape هذا، هادو الصوبابات d'origine اللي كيجيو في هذا الصوبابات ديالو الاشارات culasse عمرو تحل. ركبنا لي صوبابات standard كانوا عندي ما ضاربينش، صوبتهم ليه روديتهم وصافي. la pâte الحرشه، pâte à roder، rodage ال soupape راه معروف، هذه الرطبة وكاين الحرشه لتحت. كما كتشوفوا بغيت نوريكم المشكل اللي كان في هذا الموتور هذا. بلاتي نجبدو، اييه ها هو. ها انتم الاخوان، كما كتشوفوا هنا راه في هذا السياج هذا اللي هنايا غادي يبان لكم واحد العيب، غيبان لكم واحد الحفرة هنايا، ها هي في ال soupape، ها هي عاوتاني وحده اخرى هنايا. هذه حفره موكول، هذا السياج ديال ال soupape موكول، واخا تبغي تروديه ما غيطلع لكش، خاصك تاكل في ال soupape بزاف بحال هكا وتحكو بكانات الحرش تطيحو ولا بتور ولا، المهم خدمة. حنا ما درناش هاد الخدمة هادي، انا السياج صوبتو تا هو. هاد الحفاري اللي كتشوف هنا راه كان محفر من هنايا السياج ديالو، شديت هاد ال soupape ديالو القديم تا هذا راه كان واكل العصا ديال بصح، كان محفور. شديت ال pâte حرشه، يعني الجهة الحرشه الحمراء، وحكيتو مزيان، ماشي بقيت كنطلع ونهبط بحال تكيت عليه، خليتو كيحك في بلاصتو تا ليز هذيك البلاصة راسو تا ولات مزيانه، عاد درت ليه صوبابه مزيانه. فهمتي؟ هذا هو المشكل اللي كان في هاد ال culasse، صيبناه. وكيف قلت لكم، ولا حليتي ال culasse كاين واحد المشكل اخر تقدر تلقاه بالنسبة لهادو الرسولات اللي راكبين. الا حليتيهم ما تحاولش تقلبهم، الا قلبتيهم راه غيفشل لك الموتور، غتبقى تقول ما عرفت منين، ياك ما البيستون ياك ما الكربيراتور. غنوريكم المشكل فين كاين. غنجيب لكم هادو، اسمحوا لي حدايا هادشي مشتت. ها انتم الاخوان، هما الرسولات. اش كيبان لك هنا؟ كيبان لك واحد غامق واحد مفتوح، كي الوسطاني. ها انتم هذا كيبان لك مفتوح، وهذا غادي يبان لك مغلوق كما كتشوف. هذا المغلوق كيكون جهة الشاكمه، خاص بالشاكمه، وكيكون قاصح باش تورك عليه زعما هكا، كيكون قاصح عكس هذا. هذا كيكون رطب، هذا كيكون جهة l'essence، حيت ديما هذا داخل له l'essence والهواء بارد، الاخر كيخرج العافية كيكون السخونيه عليه، داكشي علاش دارو قاصح مع السخونيه. يلاه كيتمدد وكيجيب العبار ديال الاخر، يلاه كيتقاد هو وياه في العبار. كما كتشوفوا الاخوان، حتى بالنسبة لهاد الفرانات هادو ها هما، بلاتي اسمحوا لي نجبدهم لكم. هادو النيوفه اللي كيكونوا في ال soupape راه مختلفين. ها انتم راه غادي يبان لكم الفرق حتى في هاد الطباصل هادو، راه كاين فرق بين ديال الشاكمه وديال l'essence. حاول ما تتلفهمش كيف قلت لكم. ها الفرق الاول هو هذا وهذا، ها واحد مفتوح وواحد مغلوق، المغلوق ديال الشاكمه والمفتوح ديال l'essence. ندوزو من هادو. نجيب لكم واحد الحاجة اخرى. عندنا عاوتاني هاد الصبيبطات هادو كما كتشوفوا راه بحال كيبانوا لك، ولكن هما راه ماشي بحال. راه واحد عنده الجهة غليظة، هاد الحرف هذا، ال diamètre هذا واحد غليظ، هذا واحد كيكون غليظ، واحد عنده رقيق. ما نظنش انها تبان لكم، ما عرفتش واش غتبان ولا ما غتبانش. بحال دابا هكا عرفتش. المهم الاخوان، كاين واحد كيكون جهة الشاكمه عنده هاد البلاصة، هاد la partie غليظة، هاد الحرف، وهذا هو رقيقه. راه غيبان لك بالعين المجردة، غيبان لك، ما عرفتش في التليفون واش غادي يبان ولا ما غاديش يبان. هذا هو الفرق اللي كاين بيناتهم. هذا الرقيق كيكون حدا l'essence، والغليظ كيكون جهة الشاكمه. باش قلت لكم انا في التليفون ما بايناش، ولكني بالعين المجردة غادي يبان لك، ما غاديش يبان، ما عرفتش علاش. المهم الاخوان، كيف حليتي ال culasse كيف تردو، خصوصا الا كان d'origine. وبالنسبة للصبيبطات راه قلت لكم هذه عندها الحرف، هاد la partie هذه، هاد السميطه هذه رقيقه، وهذه غليظة. الغليظة جهة الشاكمه والرقيقه جهة l'essence. هذا الموضوع حيدناه. وبالنسبة لل culasse d'origine نكملوا الشرح عليه. ها هو culasse اخر كما كتشوفوا، هذا culasse اخر، هذا culasse ديال C90 original، هو معروف بالعلامة اللي وريتكم هنا 22. هذا كيجي في ماكن d'origine، وتلقاه حتى هو راه الثمن زايد شوية، ولكن ما عندك ما دير، لا بغيتي جوده ضروري تزيد شوية. كما كتشوفوا الاخوان، هذا culasse ديال 22، ها هو ديال C90، كيكون في C90 d'origine. ها هو تا هو فيه الطبعة ديال A2. المهم ضروري كيكونوا فيه les séries باش تعرف ان ال culasse d'origine. الا خديتي خذ ال pack، الاحسن تاخذ les packs ديال الروج دوكير صانيا. المهم اي سلعه معروفة خذ منها. بالنسبة لهذا كيف قلنا هذا d'origine، ها هو راه تا هو تنقادوه من بعد، تا هو خاصو يترودالو بلاصة ال soupape، تروداولو الصوبابات. هو راه كانوا مرودين، غير دابا مع الوسخ وهادي نقيوه نديرو له rodage خفيف ونخدمو به. هادو هما العلامات ديال ال culasse والمعلومات اللي شرحت لكم اليوم. ومازال واحد المعلومة اخرى على الصوبابات. هانتوما الاخوان، هادو هما الصوبابات باينين. كيكون واحد ديال l'essence، وهذا ديال l'essence كيكون كبير، وديال العافية كيكون صغير. جيت الشاكمه باش تعرف ال soupape d'origine. اولا لا خديتي خذ ماركة، وثاني حاجة فاش تاخذهم شد اي عيار حداك. بالنسبة دابا انا حدايا ال volant magnétique، هذا ديال الشاكمه، ها ما كيلصقش، ها هو كيلعب كيلصقش، عكس ديال l'essence. l'essence غيلصق، ها هو شتيه كيلصق. المهم هو ديال الشاكمه ما يشدوش العيار، ها كما كتشوفوا. عكس ديال l'essence راه عادي يشدو العيار، ما كاين حتى مشكل. واللي خدا ياخد شي ماركة مزيانه باش ما نديروش اشهار شي ماركة اخرى. المهم ماركة تكون مزيانه، اللي خدا ياخد شي سميه معروفة. بحال دابا انا كنستعمل هادو، نوريهم standard، ها هما العلامة ديالهم راه معروفة، ها هي هذه العلامة ديالهم standard. وكاين اللي كتكون فيهم ال DQ، هادوك ال DQ كيكونوا تا هما original زوينين. كيف قلت لكم هادو هما المعلومات ديال اليوم على ال culasse والصوبابات والمسائل، وتهلاو حتى المعلومة جديدة.